السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وحضراتكم طيبين ورمضان كريم. هنتكلم النهاردة عن حاجتين. الحاجة الأولى، ازاي القناة بتاعتي بتتراجع، ازاي يوتيوب بيراجع القناة، وايه الاسباب اللي بتخلي القناة بتاعتي تترفض في تحقيق الربح، وايه اللي انا ممكن اعمله وانا مفعل ربح على القناة يخلي الربح يقف من على القناة. قبل ما نتكلم عن اسباب رفض القناة في المراجعة، نتكلم الاول عن ازاي القناة بتاعتي بتتراجع، وازاي يوتيوب بيشوف القناة بتاعتي دي ويقول ان القناة دي مؤهلة فتتقبل او غير مؤهلة فتترفض. لما بتحقق شروط الربح من اليوتيوب بال1000 مشترك وال4000 ساعة او حتى ال10 مليون مشاهدة، وبتقدم القناة بتاعتك للمراجعة، بيكون في 5 حاجات المراجع اللي بيراجع قناتك لازم يبص عليها. وكلمة المراجع المقصود بها هنا شخص زيه زيك، في واحد زيه زيك هو اللي بيخش على قناتك وبيراجع القناة بتاعتك، يعني مش روبوت او كمبيوتر. عشان كده في ناس بتقول هي المراجعة بتطول ليه؟ بتطول لان اللي بيراجع القناة شخص زيه زيك، ولازم يتأكد ان القناة بتاعتك مؤهلة للانضمام لبرنامج شركاء اليوتيوب. ايه هما ال5 حاجات دول؟ اول حاجة موضوع القناة الاساسي. المقصود بموضوع القناة الاساسي وهو محتوى القناة. هل محتوى القناة بيتوافق مع سياسات اليوتيوب وتحقيق الربح من اليوتيوب ولا لا؟ هل المحتوى بتاعك مخالف للسياسات دي ولا عادي انك تنضم لبرنامج شركاء اليوتيوب؟ يعني مثلا ما تكونش بتتكلم في برامج مهكرة، بتتكلم عن عنف، بتتكلم عن جرائم، بتتكلم عن عري، بتتكلم عن حاجات لا يصح ولا تلتزم بسياسات اليوتيوب. ده كمثال بسيط، وهكون سايب لك برضو في وصف الفيديو المقالة اللي بتوضح لك كل انواع المحتويات دي، عشان بس ما نطولش في موضوع الحلقة واقول لك الاساسيات المهمة واللي تفيدك. تاني حاجة بيبص عليها المراجع اثناء مراجعة القناة وهي الفيديوهات الاكثر مشاهدة. المراجع اللي بيراجع القناة بيبص على اكتر فيديوهات عندك جايبة مشاهدات، وبيشوف هل الفيديوهات دي حصرية، هل الفيديوهات دي ملتزمة بسياسات اليوتيوب وارشادات المنتدى ولا لا، هل الفيديوهات دي مش عليها حقوق طبع ونشر، هل المشاهدات اللي على الفيديوهات دي مشاهدات حقيقيه ولا من خلال سيرفرات الناس اللي بتتفرج على متصفح خفي واللي بتشتغل او بتفعل القناه بالسيرفرات واللي بتعمل بث مباشر ساعه او ساعتين عشان تفعل عليه الربح. كل ده بيتم اكتشافه من خلال المراجع. فانتبه بانك تفعل قناتك او تحاول تفعل قناتك من خلال سيرفر، من خلال متصفح خفي، من خلال بث مباشر مصور شاشه سوداء، ولا بتكرر فيديو طول البث المباشر عشان تفعل الربح. كل ده بيتم اكتشافه. كمان المراجع بيبص على احدث الفيديوهات اللي انت نشرتها على القناه، بيشوف الفيديوهات الحديثة، هل الفيديوهات دي ملتزمة بسياسات اليوتيوب ولا انت بدأت تنزلها عشان لما تفعل ربح على القناة الفيديوهات دي نوعياتها بتجيب مشاهدات كتير، فانت عايز تحقق ربح بسرعة، ولكن الفيديوهات دي بتكون مخالفة وما ينفعش انها تنزل على يوتيوب. فبرضه يوتيوب بيبص على احدث الفيديوهات وبيتأكد من ان القناة بتاعتك نشطة، مش مثلا بقالك 6 شهور ومرة واحدة بتقدم ربح. طب انت فين كل 6 شهور دول؟ بيتأكد كمان ان القناة منتظمة في النشر. رابع حاجة بتتراجع في قناتك وهي اكبر نسبة مشاهدة. الفيديو اللي حقق اطول نسبة احتفاظ بالجمهور، الفيديو اللي فيه ناس كتير دخلت تتفرج عليه مدة طويلة. هل الفيديو ده انت اللي عامله بنفسك؟ المحتوى بتاعه مش مخالف للسياسات، مش واخده من حد، مش عليه حقوق طبع ونشر، مش مخالف للارشادات، الفيديو تمام و10/10. كل ده بيتبص عليه داخل قناتك اثناء المراجعة، عشان ما تسألش ليه المراجعة بتتأخر. نيجي بقى لحاجة في ناس كتير بتهملها وبتبقى شايفة انها حاجة عادية جدا ان احنا نعملها، وهي كتابة كلمات مفتاحية تحت بعضها في وصف الفيديو، على اساس ان كده بيزود المشاهدات او بيزود نسبة ظهور الفيديو في نتائج البحث، فبالتالي يجيب مشاهدات كتير. للأسف الامر ده مخالف لارشادات المنتدى، واللي بيراجع القناة بيبص على فيديوهاتك وبيشوف هل انت ضايف الكلمات المفتاحية بالطريقة دي ولا لا، بتحاول تتحايل على الانظمة ولا لا. كل ده بيتراجع في القناة بتاعتك. فمهم جدا انك تتأكد من ال5 حاجات دول وانهم موجودين في قناتك بشكل سليم بدون مخالفة سياسات وارشادات، مفيش حقوق طبع ونشر، مفيش بث مباشر ساعتين اي كلام، مفيش تفعيل بسيرفرات ولا بمتصفح خفي. كل الدنيا عندك قانونية وماشي 100%، هتضمن ان القناة بتاعتك تتقبل. دول 5 حاجات، وهكون سيبها لكم في المقال اهو يا شباب، عشان برضو محدش يفتكر ان احنا بنقول كلام وخلاص. ادي يوتيوب بيقول لك العناصر التي نتأكد منها عند مراجعة قناتك: الموضوع الاساسي، الفيديوهات الاكثر مشاهدة، احدث الفيديوهات، اكبر نسبة وقت مشاهدة، البيانات الوصفية اللي هي مقصود بيها وصف الفيديو والصورة المصغرة والعناوين. كل ده بيتبص عليه اثناء مراجعة قناتك. طيب بعد ما عرفنا ازاي القناة بتاعتي بتتراجع، تعالوا دلوقتي نعرف اسباب رفض القناة في المراجعة. ليه المراجع اللي بيبص على قناتك ده بعد ما بيفحصها بيرفض القناة؟ وده بيكون ليه عدة أسباب. ده سبب من الأسباب
محدش بياخد باله منه، وموجود من ضمن العناصر اللي بيراجعها المراجع لما بيبص على قناتك، وهي عناوين مضللة. تم اضافة العلامات او الكلمات الرئيسية الى عناوين الفيديوهات لزيادة المشاهدات. يعني حضرتك كاتب عناوين على الفيديو بتاعك بهدف زيادة المشاهدات، ولما المشاهد بيخش على الفيديو بيلاقي حاجة غير اللي انت كاتبها في العنوان او في الصورة المصغرة، فانت هنا خدعت المشاهد وكتبت له عناوين مضللة بهدف ان هو يدخل ويزود لك مشاهداتك. فحاجة زي كده المراجع بيبص عليها، فلو لقاها في قناتك هيتم رفض القناة بسبب عناوين مضللة. في الحالة دي انت تعمل ايه؟ تعدل عناوين الفيديوهات بتاعتك وتكون العناوين جذابة، مش كذابة بالكاف، لا بالجيم، جذابة تجذب الانتباه وتوصف المحتوى الحقيقي للفيديو. وبعد كده بتستنى 30 يوم وبتقدم القناة بتاعتك للمراجعة مرة تانية. فده سبب مهم جدا انك تبعد عنه. اوعى تكتب عناوين او صور مصغرة مضللة مش بتمثل حقيقة محتوى الفيديو. ده سبب تاني من الاسباب ويعتبر اشهر اسباب رفض القنوات، وهو محتوى معاد استخدامه، تغيير الغرض من محتوى مستخدم اخر بدون اضافة تعليقات مهمة واصلية او قيمة تعليمية. بمعنى حضرتك خدت فيديو من غير ما تضيف عليه، من غير ما تحسن منه، من غير ما تديله قيمة غير القيمة اللي موجودة في الفيديو ده. خدت الفيديو من حد تاني، خدت الفيديو من منصة تانية وبدأت تنشره على قناتك بدون اي تعديلات. هنا القناة بتاعتك هتترفض بسبب محتوى معاد استخدامه، لانه تم استخدامه قبل كده، سواء خدته من يوتيوب او من منصة خارج يوتيوب. الفيديو ده تم انشاؤه قبل كده واستخدم قبل كده من قبل حد تاني، فغير مصرح ليك انك انت تستخدمه. ولو عملت كده هتلاقي يوتيوب بيقول لك محتوى معاد استخدامه تم رفض تحقيق الربح في قناتك. سبب قوي جدا جدا، وبتكون قناتك هنا بقى بصراحة استحالة او صعب جدا انها تتقبل، لان السبب بيكون غير مؤهل لتحقيق الربح. لا تلتزم قناتك بسياسات تحقيق الربح. قناتك والموضوع الاساسي ومحتوى القناة مش مناسب مع سياسات اليوتيوب، فانت في الحالة دي هتضطر انك تحذف المحتوى الغير مناسب وتبدأ تنزل محتوى تاني وتجمع بيه شروط ربح من اليوتيوب اللي هم 4000 ساعة او 10 مليون مشاهدة، لانك لما بتحذف الفيديوهات ساعات المشاهدة بتتحذف. فاوعى ترفع محتوى على يوتيوب غير ملتزم بسياسات تحقيق الربح وارشادات المنتدى وارشادات جوجل ادسنس. لازم يكون محتواك حصري، محتواك لا يحض على كراهية، مفيش عنف، مفيش عري، مفيش برامج مهكرة، مفيش عناوين كاذبة، مفيش انتهاك حقوق طبع ونشر، مفيش انتهاك لسياسات وارشادات المنتدى. لازم يكون محتواك بيور صافي. هتلاقي اللي بيراجع قناتك هيبقى مبسوط وهو بيراجع قناتك، ومباشرة هتلاقي تم تفعيل الربح على القناة. اللي انا قلته ده تكتبه كده مع بعضه في ورقة وقلم وتبدأ تبص على قناتك وتراجع الحاجات دي. يعني انت بنفسك راجع قناتك قبل ما حد تاني يراجعها، ولو عندك غلط صلحه قبل ما تقدم القناة بتاعتك للمراجعة. ولو انت مفعل الربح على القناة اوعى تعمل حاجة من الحاجات دي، لان برضو قناتك بتتراجع اثناء ما هي منضمه لبرنامج شركاء اليوتيوب، ولو تم اكتشاف انها غير ملتزمه بسياسات اليوتيوب هيتم اخراجها من برنامج شركاء يوتيوب، وانت اللي هتكون خسران. افضل ملتزم بسياسات وارشادات اليوتيوب عشان تفضل كسبان وتحقق ربح من اليوتيوب. باختصار دي كانت حلقة النهاردة عشان ما اطولش عليكم. اتكلمنا مع بعض عن طريقة مراجعة قنوات اليوتيوب واسباب رفض القنوات في المراجعة. هكون سايب لك في وصف الفيديو مقالة سياسات تحقيق الربح من اليوتيوب والمحتوى الذي يمكنك تحقيق الربح منه في يوتيوب. هتلاقي المقالات دي في وصف الفيديو. اشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.